بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي وسادة المشاهدين، نرحب بكم في برنامج حوارات قد تكون مثمرة مع السيد أحمد كبلو والسيد سيجمان. مرحبا سيد أحمد كبلو. اهلا وسهلا، مرحبا. السيد سيجمان، كيف الأخبار؟ مرحبا بك، الحمد لله تمام. طبعا معنا الضيوف الجميلين جدا، دايرين نعرف إنجازاتهم شنو في الحياة دي. كبلو، ممكن تعرفنا بنفسك وإنجازاتك؟ ايوه نعم، انا طبعا كنت في الخليج مدير شركة المراعي السعودية كبداية. يا زول. دي حاجة متواضعة، مش كده يا سيجا؟ ايوه، هو ذاته مدير الشركة كان بتاعت المراعي هناك. ايوه، في السعودية. فبعد ذاك مشيت الكويت. انا يعني الكويت، السعوديه، الامارات، دي حاجة عادية عندنا، زي هنا ماشي كسلا القربة حلفا، ده شيء طبيعي. ذاته طوالي كده يسافر يمشي قطر. كويس كويس، ممتاز. اخر مرة مشيت تشوكو سلوفاكيا. وين؟ كان في صفقة تشوكو سلوفاكيا. صفقة النبق ولا صفقة شنو؟ صفقة يا اخي، انت قايل شجرة صفقة، عايزين نبرم صفقة، يعني اتفاق عالمي كبير، مش كده يا سيكا؟ اظن لك يمشي للصين، يا الصين يمشي. يا سلام يا اخي، ها كويس، وثاني؟ انا اخر مرة جيت مع السفير الصيني تيشي تيشي أوه. يا زول. ايوه، ده شخصيا كان معي، مش كده يا سيكا؟ بنعزمه في البيت. الشيء هذا اسمه بس هو ذاته. هو الاسم ده ما ملوز، لكن ما مشكلة يا سيد كبلو. ايوه نعم. وثاني انجازاتك؟ فانجازاتنا جيت هنا السودان. هاي. مدير عام شركة جياد. هاي. جياد. جياد. ايوه. زين برضه مدير. كويس، ها. مدير شركة زين واريبا وسوداني وكل الشبكات. انا اشتغلت مدير، يعني تواضعت، يعني جو حنسوني تحنيس، كان بيحنس فوقي 3 يوم انا عشان اقبل بهذه المناصب، يعني فانا قبلت، يعني ممتاز كده، مش كده يا سيكا؟ يا هو ذاته. طيب، الزول ده ورانا انجازاته، وانت انجازاتك شنو يا سيد سيجا؟ يا زول، انا انجازاتي كثير، لكن بقول لك حاجة كده من شفت حاجة خفيفة بس. خلاص كويس. شاركت في الحرب العالمية الاولى، شفت هتلر ذات الصيني ذاك. يا زول، نحن كنا سوا قد ناكل السلطة والبصل بس قد ناكلها سوا. انتوا الحرب العالمية دي كانت قد سمسم ولا شنو؟ سمسم شنو يا زول، هاي تيك تيك نار غير الشغل مدافع شغل ذاته مسيرات الزمن ده كمان. يا زول. لكن في زماننا جات المسيرات. اها، كويس، انجازات ظريفة. شفت هتلر ده كان قد قد لنا السلطة. صح. معلم في الدكة بعدين الزول. يدوا طعمه؟ يا زول، نحن الحرب العالمية الثانية برضه شاركت فيها. برضه؟ والثالثة برضه داير اشارك لكن كسرت الحنك. دايما ناجيلكم من تحت، بسم الله، اقصد اسلحتكم. انت عارف انا شنو يا زول؟ ها؟ انا استشهدت 3 مرات. كلامه صح، هو شو ده مش مرحوم قايل له. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.